انا ماشي كل حاجة à la mode نتبعها البنات صراحة، يعني c'est pas كلش à la mode نتبعو. مثلا ال cowboy boots من العام اللي فات هما رجعوا tendance بزاف، كاين بزاف ناس لبستهم même هنا في اوروبا، même في الصيف كانوا يلبسوهم مع des shorts، مع des jupes mini، مع des jupes طوال، كانوا يديروا street urban look واللي هو موضة شوارع العواصم هكا. المهم حاجة very trendy وزعما باش تكوني stylish وكذا. انا شفتهم كاع طلصوا منه، وهو الحق تاع ربي ال cowboy boots it's nice بصح ماشي élégant. وانا من ذاك ثاني نحب حاجات يعجبوني ما عندهمش علاقة بالاناقه، parce que كاين فرق بين تكوني trendy و à la page وبين تكوني انيقه، c'est pas la même chose. انيقه c'est classique، c'est timeless، c'est حاجات بسيطه. trendy انك تبعي الخلطة وتخليطه.